هلا والله شباب، اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد. طبعا على هذا الحر ومدرسة ماكو، وهسه احنا عطلة. اليوم جبتكم قصة مال مدرسة جديدة، مدرسة عراقية. انتو شايفين المدارس العراقية، وشايفين الحكومية بالاخص، وشايفين معلمينها شلون، يعني اسلوبهم حلو. اي شباب، نبدي بالقصة. بأحد المدارس العراقية كان هناك اكو معلم معروف باسلوبه خايس الى درجة، وصوته عالي، والصف كله كان يخاف من يمه. كان بنفس الوقت كلها تحترمه. بيوم من الايام قرر المعلم يعطي للطلاب اختبار مفاجئ، امتحان مثل ما نقول. بدا يوزع الاوراق عليهم. وصل للطالب حيدر، شافه خايف. سأل المعلم حيدر، سأله: ها حيدر، شنو؟ ليش قلقان؟ حيدر طبعا يعني اكيد قلقان، يعني شو تريده؟ ايه استاذ، انا نسيت قلمي بالبيت. طبعا بوق القلم. ضحك المعلم بخبث وقال: مو مشكلة حيدر، راح اعطيك قلم بس بشرط تجاوب على الاسئلة. فرح حيدر، اخذ القلم من المعلم. بدأ الامتحان وكان الكل منشغلين بالاجابة. بعد مرور 5 دقائق، 10، لاحظ المعلم حيدر ما يكتب شيء. قرر المعلم يروح يسأل حيدر، قال له: حيدر، ليش ما تكتب شيء؟ رد حيدر بوجهه يضحك: استاذ، هذا القلم ما يكتب. ضحك المعلم بصوت عالي وقال: اه حيدر، نسيت اقول لك، هذا القلم للتعليمات بس. شباب، طبعا اعطونا لايك وطونا اشتراك، ترى اللايك ما يكهرب والاشتراك هم ما يكهرب. تقدرون كل شي تسوون من يومكم. ايش بيكم شباب؟ اعطونا لايك، اعطونا اشتراك. مع السلامة شباب. اي شباب، النوبة حيدر راح المتوسطة. بأيام الصيف الحارة كان الجو اسمه السمط، ويعني ما يقدرون يقعدون، شايفين انتو، ويذوبون عرق حتى المعلم. اي من الحرارة. بالرغم من الحرارة الشديدة، اكو طالب بالصف كان مشاكس اسمه علي، دائما يشوف طريقة يجعل الجو خف ويشقى ويا الطلاب، حتى في مصعب الأوقات هو يشقى وياهم. اي اثناء الشرح مال المعلم، وقف علي فجأة وقال لي: معلم، استاذ، الجو حار ما نقدر بعد، شنو رأيك نفتح الشباك شوي يجي هوا بارد؟ انا وصف تموز شلون يجي اي كمل. المعلم ايش كان يسوي؟ هو الاخرين ماكو مشكلة، علي افتح الشباك. علي راح يفتح الشباك، فتحها، بدل ما يجي هوا بارد اندفع هوا حار. انفجروا من الضحك عن المعلم. علي يبتسم ابتسامة، قال: الاستاذ براش باب الجنة، بنروح الشباك احسن. هذا علي المرحلة تملأ الصف، واصبح الجو في المدرسة أشد من الحرارة مال جهنم. وهيدا الشباب راح للإعدادية، مدرسة والله ما أدري. شباب، شباب، حطونا لايك. شو السالفة؟ مرتين أقولكم حطونا لايك.